السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعي مدونة تكنولوجي للمعلومات. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتطرق لموضوع كيفية إصلاح الفلاش ميموري الخاصة بك. يعني مجموعة من الناس تكون لديهم مجموعة من المعلومات في الفلاش ميموري، ثم يحصل لا قدر الله أن تضيع. فالكارت ميموار كما يعني التي تسجل يعني البيانات، فهي يجب أن نعرف طبيعة كيفية تسجيل هذه البيانات. فهي تسجل على يعني فلاش نيميريك، يعني أرقام حسابية. المهم هذا موضوع آخر. لذلك فعندما يحصل خطأ في النظام كما هو معمول من الشركة، فمجموعة من الأشياء يعني تضيع، وكذلك قد يضيع مجمل. بعض المرات تضيع فقط بعض المعلومات، بعض المرات مجمل المعلومات، ولكن في الغالب المشكل الشائع هو أنها لا تشتغل. لذلك في هذه الحلقة إن شاء الله سنعطيكم حل جيد جدا. الحل هو ببساطة عبر أداة HD Hacker Portable. يعني لا تنخدعوا بالاسم البرنامج، فقط هو اسم، يعني يمكنكم الفحص، فهو برنامج معروف، وإذا بحثتم عنه فقط الاسم غريب نوعا ما. نقوم بتثبيته كما سأعطيكم. يعني هو هنا يريد اختيار، نعطيه مكان للتثبيت اورديناتور، ثم نعطيه السي، ثم اوكي، ثم انستال، ثم فيرمي. بعد التثبيت إخواني في الله نفتح البرنامج في المكان الذي قمنا بتثبيته هناك. نجد البرنامج هنا، ثم نقوم بفتحه. بعد فتح البرنامج الإخوة الكرام، يعني سأعطيكم فكرة عن كيفية اشتغال هذا البرنامج. فالبرنامج هو يقوم الآن، أنا قمت سابقا بإدخال كارت ميموري صالحة، يعني شغالة ويعني تعمل بشكل جيد كما ترون. سأزيلها ثم سأعيد تركيبها وسأدخل إليها. كما ترون فهي صالحة جدا. لماذا هذا الأمر؟ سنقوم من خلال هذا البرنامج بالقيام بتحميل الفلاش الخاصة بهذه الفلاشة أو الكارت ميمور. يعني سنقوم بتحميل البيانات الخاصة بالفلاش الخاص بها، وسنعطيه للفلاشة التالفة. لذلك هنا سنقوم يعني بتحديد هنا مثلا الجي، أنا لدي الكارت على الجي، سنختار الجي هنا، ثم سنختار ريد سيكتور. يعني عند اختيار ريد سيكتور فهو سيعطيني هذا، ثم سنقوم بلود سيكتور فروم فايل. يعني سنقوم نقوم بريد سيكتور ثم سيف سيكتور تو فايل. يعني سنقوم قيام بعملية حفظ لهذا الملف، في مثلا سأضعه في البيرو، ثم enregistrer. فكما ترون فهذه هي المعلومات الآن الخاصة بالفلاش الخاصة بي. لذلك فالعملية الثانية ما هي؟ العملية الثانية هي أنني الآن، وأنا صراحة لا أحتوي على فلاشة تالفة، فالعملية سهلة جدا. سنقوم بتحميل يعني بإدخال الفلاشة الغير صالحة، ثم بعد إدخالها سنختار المكان الذي تتواجد عليه، ثم سنضغط على الرايت سيكتور اون ديسك. يعني سنقوم بالرايت، ثم هو يعني سابقا قام بحفظ الملف وهو يعرف الملف، ثم سيقوم بتثبيت ذلك يعني الفلاش على الكارت ميموار الصالحة إلى التالفة. صراحة هذه الطريقة تشتغل 100% مع مجموعة، يعني اشتغلت مع مجموعة من الناس، هي ليست في محل شك، وأتمنى من الله أن تجربوها. لا تنسوا مشاركتنا والدعاء بالرحمة للوالدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى حلقة أخرى مقبلة. ولا تنسوا الاشتراك على قناتنا بالفيسبوك، وعلى كذلك قناتنا باليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.